سلام البنات، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير والبركة. كما اليوم شوفوا جيتكم بالمشوك، الفو مشوك ولا يقولوا له المشوك المغدور. زمان كنا نزقيو المشوك المغدور ودوك انا نقولوا له le faux مشوك. هذا من طلبية تاع العيد جيتكم بها، صورتها لكم وصورت لكم واش قدرت. ان شاء الله نحط لكم الفيديوهات اللي صورتهم. نبداو على بركة الله. هنا عندنا 500 غرام زبده، درت زبدة فلوريال toujours نخدم بها، هذه الزبدة ديالي. مع normalement هي في الوصفة الاصلية 200 غرام سكر عادي، انا درت 150 parce que كي يدخل فيه العسل يجي حلو بزاف. 150 غرام سكر عادي، نخبطوهم مليح حتى يبياطو كما راكم تشوفوا. نزيدوا لهم 4 صفار بيض حبه بحبه، نزيدوها لهم مع قريصه ملح مع la vanille، نكترو شوية la vanille تجي فيه ريحه la vanille مليحة. تحبوا تزيدوا له شوية l'extrait تاع اللوز parce que انا هنا درتو باللوز. شوفوا كيفاش القوام تاعو كيفاش بيض العجينة هنايا حتى نبياطت. نزيدوا لها كاس لوز مرحي ولا كاوكاو مرحي، تحبوه بالقشور خير، كي يكون بقشورو يكون خير. انا ما كانش عندي متوفر درتو بلا قشور، هنا درتو باللوز. انا ال faux مشوك هذا خدمتو باللوز، كانت عندي طلبية ب50 حبه faux مشوك باللوز. درك هنا نزيدو له الفارينه. هنا انا درت 1 كيلو، بصح ما تخليش كيلو كامل، مع paquet خميره الحلويات كما راكم تشوفون نغربلوهم. دوك نقول لكم شحال قعد لي من كيلو تاع الفرينة. il faut pas تجي العجينة حاكمه روحها، لازم تجي طرية باش يجينا المشوك قلبو معسل وطري. ندخلوا الفرينة تاعنا هنايا. هنا كنت مع تحضيرات تاع العيد، طلبيات تاع العيد، قلت يا نفيلمي لكم اللي قدرت نفيلميه. نكملو هنا نعجنوها، نطموها، ما نطموهاش يابسة، تكون شوية تلقى روحها. هنا ما خداتليش الكيلو تاع الفرينة كما قلت لكم، ما خداتوش كامل. شوفوا هنا انا غسلت يديا، شوف هاي العجينة طرية ما تلصقش في اليدين. شوفوا واش بقى لي من الفرينة كي وزنتو، بقات لي 200 غرام، يسمى رفدت لي غير 800 غرام، 800 غرام تاع فرينه. هنا درت كويرات 30 غرام قيس الكيسات اللي استعملتهم، الكيسات اللي استعملتهم، وتجي الحبة ما كبيرة ما صغيرة، تجي متحوفه شابه. هنا بياض البيض درت له شوية la vanille باش نحيو ريحه البيض وتعطينا تحميره، يجونا محمرين. وهنا les filets تاع اللوز، هذه طريقه مليحة pratique، ما ترفد لكمش بزاف، ما يخسر لكمش بزاف اللوز، ما يلصقش فيه بياض البيض ومن بعد يفسد. ولا تحبوا تخدموها بالكاوكاو. شوفوا العجينة كيفاش راهي طرية، ما تيبسوهاش باش ما يجيكمش يابس ويجيكم معسل في قلبه. شوفوا هنا كي تكملوا بصبعتيكم ديروا ثقب في الوسط هنا باش نحطوا هذيك نص حبه cerises، تقعد لنا بلاصة les cerises اللي نحطوهم من الفوق. شوف هنا طابو، كنت شعلت الفرن على 180 درجه وحطيتهم يطيبوا، حمرتهم مليح من الفوق. شوفوا كيفاش مشقين طيبين، الله يبارك، جو ما شاء الله. هنا الاضاءة ماشي بينتهم مليح بصح راهم محمرين. هنا نعسلوهم هما سخونين، نديرو كل حبه نديرو لها مغرفه كبيرة تاع عسل تاع الاكل، مغرفه كبيرة تاع اكل تاع عسل، حتى تروحوا تقدروا تروحوا حتى المغرفه ونص الا حبيتوهم شربين مليح مليح. وهما سخونين، والعسل ديالكم بارد ما تزيدوا له حتى اضافات. كما راكم تشوفوا ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، ونقول لكم دائما مرحبا بكم على قناتي. اللي دخلوا جدد مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم. اللي راكم معايا دائما نقول لكم كما قال الف شكر لكم اللي راكم معايا دائما في هذه القناة، وبكم استمر. ان شاء الله نزيد نحط لكم وصفات واحد اخرين اللي قدرت نصورهم راني نحطهم باذن الله. ومع السلامة.